بأداء باهت، أداء غير مرضي بالمرة، حاجات غير مبشرة بالخير، باستبعادات لاعبين ممكن يكونوا أفضل وأحسن من اللي بيلعبوا، ومش أفضل بنسبة قليلة، لا أفضل بمراحل. يعني لو بنتكلم على كريستو، بنتكلم على رضا سليم، بنتكلم على قفشة، بنتكلم على كوكا، على كهربا، ناس كتيرة مستبعدة، على كريم الدبيس. كل الناس دي استبعادها بيقول ان في مشكلة هتحصل في الفترة الجاية، لان الادوات اللي انت بتحطها في ارض الملعب مش بتنفذ لك، او ما عندهاش القدرة انها تنفذ لك الطريقة اللي انت عايز تعملها. كولر كان بيلعب كده، ادي 4 وادي الاثنين وادي امام معاهم، وادي وسام وادي طاهر وادي حسين الشحات. حسين الشحات دايما بيخش لجوه، امام دايما ورا عشان خاطر يلاعب الفرقه، كريم فؤاد بيخش نوم. اصبح الثلاثه دول موجودين، جابها تمام، كل واحد فيهم بيلعب لوحده بس جابها، دي اتكررت كذا مره. طاهر فتح هنا ملوش اي وظيفه، خالد عبد الفتاح برضه ملوش اي وظيفه، برضه فاتح برضه على الخط ولا اي حاجه. اكرم بيعافر هنا بس قدراته المهاريه مش قد كده، فهو بيعمل اقصى حاجه يقدر يعملها ويحيي عليها، مش تقصير منه. فاصبح انت عندك كده ايه، 3 انهم بيهاجموا والمهاجم هنا لوحده، الثلاثه دول مطلوب منهم يعملوا يتشقلبوا. يجي كريم فؤاد يخش لجوه، الكره بقت على شماله، يرفعها تبقى في الاوت. يجي حسين الشحات يخش، اول حاجه بيفكر فيها حسين الشحات اول ما يخش تسديد. يجي امام عايز يلعب الفرقه من ورا، يجي يلعب بيلاقي ال 18 فاضي. الكلام ده كله بيقول ان احنا داخلين على مشكله، داخلين على ازمه. مش ده الاداء اللي الاهلي ممكن يكمل بيه ويحافظ على النقط جوه الدوري عشان خاطر يكمل ويكسب البطوله ويعوض فرق النقط اللي بينه وبين بيراميدز. اتمنى الكلام ده يتحسن في الفتره الجايه، اتمنى ان يحصل تدوير، يعني اشوف لعيبه تستاهل تلعب، تاخد حقها وتلعب، مش لعيبه ما تستاهلش تلعب في الاهلي وعشان بقول تدوير فانت تلعبهم لي غصب عني. سلام.